النهارده اليوم ال 32 في تحدي ال 90 يوم بنحاول نتطور فيهم للأحسن سوا. في ناس كتير فاهمة إن التطور ده في شكل الجسم، نسبة دهون أقل، نسبة عضلات أعلى وخلاص. ده موجود. الهدف ده وصلنا لجزء كبير منه في بارت 1 زي ما أنت شايف كده، لكن لسه بنكمل عليه. لكن مش هو ده الهدف الأساسي. من ضمن الأهداف دي إن احنا نتطور كمايند سيت، نتطور في الشغل، نتطور في البيزنس. طب أديك مثال، تعال أديك مثال. النهارده كلاينت مشترك في باقة البلاتينيوم 3 شهور بعت لي الرسالة دي، هو مش طايقني ومش طايق يكمل الريكورد ومش طايق يكمل النظام وانخدع فيا. انت متخيل؟ طيب انا هقول لك السبب وانت احكم، واحكم على رد فعلي، هل انا ينفع اعمل كده ولا ما ينفعش. السبب ان انا كاتب اسامي تمارين بالانجليزي، انا مجرد ناقل علم مش عالم. للاسف الاجانب هم العلماء، هم اللي اخترعوا التمارين، هم اللي اكتشفوا علم الحركه، بالتالي هم اللي سموه التمارين. اغلب التمارين ما ينفعش تتعرب. في تمرين اسمه كات كاو هقول لك العب القطه البقره. في تمرين اسمه جلوت بريدج هقول لك ارفع تيك لفوق اعملها كوبري. طب تمرين الديد باج روح اتمرن الحشره الميته، ما ينفعش. طيب حليت المشكله دي ازاي؟ ان انا كل جنب اسم تمرين بحط فيديو شارح التمرين ده، بحيث ان انت فهمت الاسم او ما فهمتش اتفرج على الفيديو قلد الاداء، انت كده في السليم. لما اشتكالي انا كان ردي واضح وصريح، يا حبيبي انا مش مهتم باللي انت بتفهم انجليزي ولا لا، بالعكس انا مقدر حته زي دي عند ناس كتير، بدليل ان انا حطيت لك فيديو، ده المهم عندي. انت فهمت اسم التمرين او ما فهمتش عادي، ده مصطلح علمي يعتبر، المهم تفتح الفيديو وتشوفه وتقلده، انت كده في السليم. هو وقف عند حته انا مش مهتم انك تبقى فاهم انجليزي ولا لا، ما كملش بقيه الريكورد، ما اعرفش ان انا نيتي خير. واحد تاني هيقول ده الطبيعي، انا خدت فلوس الثلاث شهور، لسه اول يومين خدت فلوس من غير ما اتعب، والكلاينت ده مستغني عن النظام براحته، هو ما كملش الريكورد واتقمص من اول كلمه، ما فهمش الباقي، دي حاجه ترجع له. لكن لا، لو انا بصيت تحت رجلي في ثمن اشتراكه بس، العميل ده هيروح لاهله واصحابه ومعارفه هيقول انا خدت تجربه وحشه مع مدرب اسمه مان. ازاي بقى احول العميل ده لعميل راضي؟ ان انا في لحظتها اعطل تمريني واكلمه واقول له خلي بالك كمل الريكورد ده في 1 2 3، ده لو عايز فلوسك كامله هبعتها لك، بس برضه مش هتوقف تمرين وهكمل معاك بدل الثلاث شهور 6 شهور. العميل دلوقتي اتبسط وفهم وكمل الريكورد اللي ما كانش اكمله. معلش يا كبير واحنا اسفين وكمل التمرين يا كبير. ومفيش حاجه والله عادي. هو ممكن بس يكون سوء تفاهم بس. معلش يا كبير مفيش اي حاجه والله عادي. ماشي يا كبير. اعرف ان هي حاجه مش بايدي وان انا ما ينفعش اكتب اسامي التمارين بالعربي، لكن انا حليت لك الموضوع ان انا بحط لك فيديو جنبها. رضيته وصالحته وتحول من عميل مش طايقني ومش واثق فيا لعميل بقى مبسوط ومرتاح. ولو حد فكر يتمرن مع مدرب انا هبقى اول مدرب هو يرشحه له. كنت طنشته كنت كسبت ثمن اشتراكه من غير تعب، لكن دلوقتي انا كسبت فرحته وراحته وده الاهم عندي، وكسبت عملاء من حواليه هيجولي على حسه.